فضيحة من العيار الثقيل فجرها رئيس شباب باتنة فريد نزار، وتبث الشروق تيفي تفاصيلها بالصوت والصورة، لما أعلن أن ال manager بن عيسى حاول شراء ذمم لاعبين من فريقه مقابل الفوز في مباراة هذا الثلاثاء في باتنة لحساب الجولة الثامنة من البطولة المحترفة الأولى. ودعم الرجل الأول في النادي أقواله بشريط صوتي ومرئي تملك الشروق تيفي نسخة منه، يكشف كل تفاصيل محاولة الارتشاء التي قام بها ال manager بن عيسى، الذي راح يعرض مبلغ 50 مليون سنتيم على كل لاعب مقابل تسهيل مهمة الساورة في الفوز. ولكم أن تشاهدوا وتحكموا بأنفسكم على هذه الممارسات الدنيئة التي باتت تنخر جسد كرتنا وتدنس صورتها أمام العالم. والله هنا وردت عندنا معلومات يعني من بشار على اساس ان فريق الساورة راح يتقرب من بعض لاعبينا، ولهذا يعني كنا حذرين، واللاعبين اتصلوا بالادارة وقالوا ان هناك manager اتصل بهم وطلب منهم رفع الارجل، فطلبنا منهم انهم يكملوا اداء التمثيلية الى غاية يعني القبض على الوسيط اللي حاب باش يشري ضمن بعض اللاعبين. ولهذا يعني تمت العملية في عين مليله، وين كان تم تسجيل كل حديث اللي دار ما بين الوسيط وبين اللاعبين، حتى ان الوسيط في اثناء التفاوض قام بالاتصال مباشرة عن طريق الهاتف برئيس فريق الساورة ليعرض عليه مبلغ العملية، حتى ان الوسيط في اثناء التفاوض صرح على انه كان وراء فوز فريق الساورة في البرج، ايضا وراء تعادل الفريق في العلمة. صاحب حمزة صدام. اسمع، قول لي انت هو اللي كنت عيط لي عماد؟ انا هو. قول لهم يهبطوا هنا ولا شو كيفاه؟ هي على بالي يعني نرجع معاكم انا على باتنا. ما كان حتى مشكل، المهم معنا باتنا سوا. اسمع، قول لهم ليه برك راك معايا يطلعوا هنا، سلم عليهم باش يصوروا. فطار. اسمع، شكون هذا ال président؟ وصل يلا راه الطوايش بات نحاولش من بنديروجي عماد. ça va ça va لاباس بخير bien الله لاباس bien. والله الحمد لله يسمو بخير. حنا كيما قال غير بعثتيني غير mission. نعم انا بعثتني mission على بالي. حنا على بالك واش خلينا؟ واش خلينا؟ ماشي هذاني تقول لي والله طافي portable. اي والله ثاني تجي. اي والله العظيم. قول لي حنا على بالك ندخلوا mise au vert 4:30، ثم انا جينا درنا l'impossible. على بالي بلي درتو l'impossible. ثم باش كيفاش نديرو؟ هاني انا بابوش وكان جاي معنا نعمون كان شوية عيان برك، جينا في بلاصة تما باش ما وش راح كيفاه نديرو؟ كيفاش نديرو انا les modalités هذو كيفاش؟ انا عيطت لعماد وعماد هو اللي مدبر راسو، انا ما على باليش. شوف عماد تعرفني انا مانيش انا مول الدراهم، انا كان نقول 70 ولا نقول 60 ولا نقول 50 ولا نقول 30 كما قال لك واحد انا sérieux فاهم المعنى. انا شكون هذا؟ نوري. انا تعرف نوري واش نوري كيف دوك انا نوري والله ما نعرف. واش تقول انت نوري؟ لا تقول له نوري تاع نعرفوا بعضنا. نوري تاع l'USMBA، نوري بن عيسى اللي طلع l'USMBA manager يطلع بالعباس. يطلع بالعباس. انت هو نوري. انا هو، انا مني président مني manager. والله ما عرفتك. سكرتير مني. انا ما عرفتكش، انا كي جا لا يعرفوا الجماعة ما فيش مشكل. خسر القضية ما راش فيها انا نوري ولا هذا. استاذ حساد مع عماد كانت ترفد التليفون négocier مع السومه اللي طلبها انت بالراس تاعي. انا pour في la mission تاعي اللي جيت شد بلي خويا راه هنا صايب بلي الهضرة ما راهش في الزعاقه. صايب فهمتني؟ هذا ما على باليش انا كيف هذوك تما دراهم يدبر راسو عماد. دراهم راه على بال عماد وعلى بالها بكلشي. صاي السيد هذا c'est كيما نقولوا تما est-ce que عماد تما sûr ماشي لا sûr تحط فوق العود. لا انا شوف انا خدمت مع عماد قلت انا كنت جاني président نهضر معاه خير وخير تما ما على باليش. هضر مع التليفون، هضر مع التليفون. عيط له النوري، عيط له النوري. انا هذا ال président علاش نخدم معاه؟ ما غاديش نجيب العباس غير قسنطينه على الباطن، نعرفه بلي راجل فحال، نعرفه كي داير. لا. وانا جايب ال mission بدراهمي بصوالحي، l'hôtel، l'auto كاريها كاع، فهمت باش نخبر. جايب شوفير، طوموبيل مش تاعي، طوموبيل مش تاعي. لا ما فهمتني، جايب شوفير زعما ماشي كنعرف بلي هاد السيد طرطق، ماشي نتاع les frais هادو نديرهم لروحي. ça deuxième fois، ما نقولكمش ثاني في سيمانه deux fois. احنا ريسكينا وجينا ثانية يعني جاي كاع باك دير 100 كيلومتر. شايب تبقى الفاطمة واحد 90. الو oui راي صباح، لاباس؟ هيا ها هو عماد. الرئيس لاباس الحمد لله. باش نسمع خير. لا ما يستجيبش. الو شو راني داير le haut-parleur باش يسمعوا يهضروا مع الجماعة ما هنا. هيا صح ما فيش مشكل. واو واو هيا صح. لا لا غير على السومه السيد هذا ماش متفاهم مع هذا علاش. متفاهم مع هيا صح صحيت صحيت. هيا ما فيش مشكل ما فيش مشكل صحيح. راه معنا زوج تاع الناس. وكاين زوج. كاين زوج تاع الناس، كاين واحد اخر ماشي. زوج اخرين، زوج اخرين. زوج اخرين. لا رامي لا ما ربعه قال لي السيد اللي جا قال لي ربعه. الناس نعرفهم بقى، الناس زعما ماشي ما جابليش مصويات ولا. هيا صح ولا تك هذه التالية هذه نخليها عندي انا. هيا صح صح. واو واو لا هادو الصوالح كاع les modalités انا غادي نديرهم غير باش يسمعوا باللي الرئيس راه هضر معاهم. هيا صح صحيت صحيت سلام. تا كاميكاز وحنا تما تا كاميكاز تما par exemple ال football هذا تما داخل فيه، داخل فيه على برا. وحنا كيف وراو فينا في la télé في les journaux. اي ساعة خلينا voilà شهركم الواحد باش نعرفونيش انا عماد. حنا في ربعه راك معايا زوج انا وياسين راك فاهم ومعنا زوج اخرين فاهم. كاين نعمول لي كاشو غادي نهضر معاك هذا تاع خوت وانا ثاني موالف هذه الخدمة. باركوا معاكم زوج واحد اخرين ولا غير انتوما زوج مثال غير خليني نهضر لك pourvu وين négocier على اربعة ولا لعبتوا غير انتوما زوج وربحتوا وربحتوا على اربعة. انا دوز زوج غير زوج يدوم حلال عليكم. لا لا في اربعة ماشي تما هنا معنا quatrième تما شغلو في ال douze بصح معنا 50 النوري كاينه 250 تاعي 250. هو ضربت انا نهضر معاه قال لي 40. 40 قال لي 40 مليون لواحد. عماد انا عماد دبر راسو لاني حاكم لك 90 كيلومتر جاي لهنا تما خويا. لا نقول لك قال لي 40 دبر راسو. لا ما كانش اخويا. هيا شنو نديرو؟ عماد هضر مع عماد هو يدبر راسو عماد هضر عماد. نوريا اسمع اخي الحالة راهي ماشية bien ماشي كان. شوف هضرت على الرجال ماشية bien. انا هذا الوقت خدمت معاه deux fois ما نقولش les matchs هنا في الشرق غير بالتليفون يومين من بعد كانوا عندي بالعباس دراهم. لا لا انا نقول عماد على باله بي على باله بي شي انسان اللي خسر لا. انا كان واحد يطرطش نجي انا من بالعباس تاع قسنطينه ونجي لعين مليله باش نخسر مع الرجال غدوه نتلاقى معاك. خلاص نروحوا انتم الله يسهل. هيا من بعد. صح.